بلشت قصتنا بال2009، فايتين على ال petit collège، الدمعة بعيوننا، مودعين أهالينا على البواب. بعدني بتذكر كيف كنا نتطلع ببعض، كلنا غربة ومش عارفين وين الله حاططنا. ومين كان متوقع انه هول الغربة اللي حولنا حيأثروا هالقد علينا وحيشاركونا بأحلى رحلة بحياتنا. بعدني بتذكر كيف كنا نتخانق على صور وهدايا بخبان، كيف كنا نلحق بعض بدق البوليس voleur، وكيف كنا نصلي بعد كل كرعة مي من حنفية ال cour ال deuxième. شو كانت حلوة هالأيام، وقت همنا الوحيد كنا نلحق نشتري brioche au sucre. واخ شو كنا نعذبهم ل sœur ألين و monsieur ألبير. كنا نتسلى، نلعب، نضحك وننبسط، مش عارفين العلاقات اللي رح نبنيها والذكريات اللي رح نخلقها. بعدني بتذكر كيف كان ينبح صوتها لمدام جيزال تنحفظ هالرقصة، وكيف كنت نبش بعيوني على أهلي تشوف أمي عم بتزقف لي وبيي عم بيصورني. ملعقة. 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 عامل ملعقة. شوكة. ملعقة. معلقش. معلوقة. معلية. وبغمضة عين كبرنا فجأة، تحقق حلمنا، وصلنا على ال grand collège، البسمة على وجوهنا والدنيا مش ساعتنا. كبرنا، انبسطنا، نمينا، وأكيد صلينا، بكينا وبكينا الأساتذة معنا. شعراتك طوال بتقصن بكرة، un collier، un bracelet، déplie ton bermuda، هول سمعناهن كتير. بعدني بتذكر كيف كنت تتساقب انه كلنا نفكش اجرنا نهار ال cross de l'Indépendance. واهم شي tournoi Balocan اللي كنا نلعب فيه كأنه حياتنا معتمدة عليه. وخلونا هلا ننزل صوب الجعيتاوي بزروب صغير كتير، وعينا على الدنيا وهال rando sport ما في عيشة بلاه. بعدني بتذكر كيف كنت امشي حد رفيقي تحت ال préau واسمع مسيو ريمون ستيفان بعيط لي من اخر الدنيا: règle d'or du collège، ne jamais toucher ses camarades. Semaine jésuite ننطرها مناطرة. مسحنا مسيو إيلي وجماعته ب match basket prof élèves. بس ملا ايام طلعنا من سان غريغوار 75 شخص، عائلة بتنبض على قلب واحد. كبرنا بلا ما ننتبه، وراحت ايام السورتيات اللي كانت تحمسنا وما تخلينا ننام كل الليل. بعد كم سنة شفنا وش تاني من الحياة، شفنا بلدنا عم بيتدمر وشعبنا عم بينهار. مرقنا بظروف صعبة كتير، شقفة من قلبنا راحت بالانفجار، والتانية أخدوها أصحابنا معهم على المطار. مين كان متخيل إنه مشوارنا ما رح نكفيه كلنا سوا، نحن يلي ربينا مع بعض ومضينا أحلى سنين من عمرنا. ما تخيلنا ولا نهار إنه جيل مثل جيلنا يخسر شقفة منه ويتفرق حول العالم. اضطرينا نتخطى صعوبات كتير، عشنا أكبر أزمة صحية والكورونا فرقتنا. عشنا سنتين بعض عن بعض، تعلمنا وفهمنا قيمة كل لحظة كنا نعيشها سوا، قيمة مدرستنا وقيمة عائلتنا التانية. بالرغم من كل المشاكل اللي واجهناها قدرنا نتمتع بهالفترة. Allô. Allô. T'entends plus. On doit amener monsieur Elion. On n'entend pas, moi. C'est un court. بعدني بتذكر كيف كنا نتطلع بالكبار ونحلم نكون محلهم شي نهار، وبلا ما حدا ينتبه وصل هالنهار. بلشت سنتنا بحماس، okay بس بحماس شوي كتير، ما هيك يا جرمانة؟ tir à la corde سببت حرب عالمية ثالثة، من ميل البنات عم بشدوا بشعر بعضهم، ميل التانية T2 و T3 عم بقتلوا بعضهم. زينا ال sky بموسيقتنا وبجونا، غنينا ونبحينا لدرجة انه حتى ال baffle بطل يمشي تيرتاح من صوتنا، بس ما حدا لحق يرتاح من صوتنا. ركبنا اول mouvement de masse بهالوين، البنات صاروا شباب، الشباب صاروا رهبان. بمناسبة عيد الاستقلال فرجينا لتلاميذ مدرستنا شو يعني نكون لبنانية، فجرنا حبنا للوطن باستعراض عسكري، وأخيراً ثبتنا وطنيتنا بدبكة تقليدية. بمناسبة سان فالنتين قررنا نزرع الحب بقلوب غيرنا. ال comité des parents و père باتور ما لحقوا يشتاقولنا. ما كنا نريحهم من ال mouvement de masse. شيبناها، طلعناها من تيابها، زرناها كتير، وبطلوا ال délégués عارفين إذا بعدهم délégués أو لا. ولنسلي بعضنا قررنا نعمل activités متنوعة، من tournoi كباش ل food contest ل anything but a bag day ولل water fight. والله يخليلنا التالتة ثابتة، بيضولنا وجهنا وعلولنا اسمنا. بدل ما نروح على ski جبنا ال ski لعنا وجبنا شي تاني معنا. Sorry madame شبلي، بنعرف انه بعدك sous le choc de la journée des animaux domestiques. عشنا اجمل ذكريات بزيارتنا على بعلبك وحول النار بدير الحرف. صرنا كلنا من شبيبة التدريس وقررنا نعمل skip day ونقضي نهارين ما بينتسى. طول عمري بيقولوا لي ايام المدرسة احلى ايام، بس ما كنت اخد هالموضوع بعين الاعتبار. كان بدي اكبر اخلص وسافر، بس هلا بهاللحظة فهمت شو كانت غالية هالايام. فهمت انه بتمرق بس مرة بهالعمر. كل الاوقات اللي عشناها سوا، عالحلوة وعالمرة، كل البسمات، كل الدموع، كل الافكار اللي شاركناها، كل العالم اللي تعرفنا عليها رح تضل محفورة بذاكرتنا. ما تركنا شي ما عملناه، تجرأنا، جربنا، سقطنا ووقفنا. مين كان متخيل انه برومو هالقد كبيرة ومتنوعة معقول تصير عائلة موحدة ومتماسكة، قلب واحد، روح وحدة، ايد وحدة بتوقف بوجه تحديات الحياة. هول هن اساس ذكرياتنا يلي رح نحملها معنا ونخبرها لاولادنا ولاولاد اولادنا تنشوف البسمة على وجوههم. مين كان متخيل انه كنا رح نوصل لليوم؟ مين كان متخيل انه رح نوصل للوقت اللي رح نضطر فيه نودع بعضنا؟ هيدي نهاية قصتنا، نهاية مسيرتنا، نهاية بطولتنا، بطولة برومو ما قبلت تستسلم ولا تركع لهالواقع الصعب. هيدي نهاية خبريتنا، بس مش نهاية ذكرياتنا، لأنه برومو 2022 كانت ورح تضل عائلة ما بتتفرق، شعلة ما رح تنطفي بقلوبنا لنهاية حياتنا.